الفيديو اللي غنخدم لكم فيه الكيناج اللي غيكونوا واحد التمارين اللي هما بساط تاع لي ديبيوتون، غيكون انطونس مي تاع لي ديبيوتون، التمارين بساط ساهلين غيبقى نعاودهم لكم وغيكونوا ستاتيك في هذا الكيناج باش تحاولي تردي الكرش ديالك ولا الطربعه تاع البنات. ما خديتش ماكله مفبركه، ما خديت والو. الله يخلي لكم وليداتكم، الله يخلي لي وليداتي، والله يدوز هاد الايام على خير يا ربي امين تاع هاد الازمه الصحيه اللي كيدوز بها العالم باسره. ولكن ملي تكوني في الدار حاولي على واحد الحاجه انك ما تنسيش انك خصك ديري الرياضه عندها واحد المنافع بزاف للذات ديالنا وللفكر ديالنا بالخصوص. عندي 4 البنيات الله يخلي لكم نياتكم كي قلت لكم كرشي هبطات، ما غاداش نبرك نهبط مي فوالا هذا سي ان سوتيان غورش تاع لو سبور. كلشي هبطات باش كنوريكم. ها هي بدات كتدخل بدات كتراسا والحمد لله غدا كانت راسي. انا ما درتش بحال هكا باش نوريكم ولا نعري كرشي ولا شي حاجه ولا نبان، ولكن باش نشجعك وباش نقول لك شوف اختي راه قسما بالله تقدري ترقاقي في الدار بوسائل تاع الدار بحوايج اللي هما بصح. هي العزيمه، الاراده، قدره الله اولا وقبل كل شيء. العزيمه والاراده والمداومه. داومي وما تقوليش راها كورس كونت لا مونطر. غترقاقي الشحمه اللي غتمشي دغيا ديك الشحمه اللي يلاه جات، الشحمه اللي ما غتمشيش دغيا ديك الشحمه اللي هي قديمه. بحال دابا انا راني هبطت لي رونش ديالي باقي عندي هنا شويه باغا نحيدو، باقا ندخل لداخل، باقا باغا نطراسي شويه لو كور ديالي. ولكن الحمد لله نمط حياه لقيتو عاوني باش حبست لا سيجاريت، عاوني باش وليت اون زين اتيتود، ما بقيتش وحده ما كتعصب بزاف، وليت ديما ضاحكه ديما ناشطه. بلوس لو يوغا الا درتوها غادي تلقاو واحد لو بونور انستيمابل اونيتمون. وحاجه اللي غادا نقول لك تيقي في راسك، قولي انا مرا وانا قاده وانا غنوصل ان شاء الله. هي بشويه بشويه يحمل الواد. ما غاداش نطول عليكم الفيديو. دابا غادا نبداو الرياضه ديالنا ان شاء الله واجدي ليا طابيه وقرعه تاع الماء وعلى بركه الله. واجدين. النصيحه اللي نقدر نعطيكم ركزي على التنفس ديالك، دخلي كرشك، سير لي موسكل ديال الفيسيه ديالك وتنفسي بواحد الطريقه اللي هي تكون بطيئه. وملي نكونوا نديرو في التمرين خلي ظهرك يبقى غادي بحال المسطره، يبقى غادي مستقيم. حاولي ما تقوايش ظهرك لا الفوق لا لتحت. دونك على بركه الله غنبداو التمارين. ديري حدا قرعه الماء وغنبداو ب 30 ثانيه. يلا 1 2 3. نبداو باليد بحال هكذا ولا غندير لكم هكا نيت واقفه بحال هكا وتمسي الرجل ديالك باش نحاولوا نسخنوا شويه. فوالا نديرو 30 ثانيه. جيسبر نكون كنوريكم مزيان ان شاء الله. هوب هوب هوب. ما تعكزيش، ديري 30 ثانيه. الا ما قدرتيش ديري 15 وارتاحي. هذا التمرين ضروري تكوني لابسه السبرديله باش رجلك ما تزلقش لك. على بركه الله ما بقى والو. يلا 1 2 3. دابا غديري بحال هكا وتزيري. فوالا وخليهم. دخلي كرشك مزيان وزيري الفيسيه تاع لابدو ديالك. شوفي بحال هكذا قدامك غتحسي بدات كتحرق. سي نورمال سي با غراف. يلا ما بقى والو. 5 4 3 2 1. نديرو وحده اخرى دابا. تهزي رجلك. هوب 1. يلا هو البنات ما تعكزوش. خلي كرشك داخله، خلي ظهرك مستقيم وزيري الفيسيه تاع رجلك. الا عيتي استراحي، الا قدرتي تكملي معايا كملي. هوب هوب هوب. يلا البنات 5 4 3 2 1. استراحي لك شويه الا عيتي ونمشيو. على بركه الله نبدا. دخلي الكرش ديالك. نفسي مزيان. الا بغيتي تهزي يدك بحال هكا هزيها، الا ما بغيتيش خليها. ما تبعديش الكود هنا ولا تدخليه باش يبقى الوزن ديالك شاد مزيان. يلا جا 30 ثانيه. الشرب غير دازت. 1 2 3. يلا ما تعكزيش، ركزي على التنفس ديالك. الا عيتي شربي خدي لك مويها وكملي. يلا 10
شتي راه بقيت كنهضر معاكم الوقت ديالي داز 7 8 يلا هو شكون اللي كيحسب 3 2 1 0 هوب او يا نديرو لوط كوتي يلا غنعاود لكم 2 مرات هوب ما غنديرش لكم بلي موفمون اليوم غندير لكم على ستاتيك كومسا تولفي من بعد ان شاء الله ملي نتقدموا في الرياضه نديرها لكم بحال هكا ولكن بالحركه يلا هوب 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 30 ثانيه غير كدوز ما بقى والو يلا 3 2 1 0 جو نعاودو الجهه الاخرى والله سهله غادا تحرك شويه سي نورمال غادا تحسي براسك شويه سي بابا بدات كتحرق عييتي ديري 15 سكوند الا عييتي ماشي مشكل ما ديريش 30 ثانيه الا ما قدرتيش حاول ديري رجلك بحال هكا ولا بحال هكا على حسب انت كيف تقدري ديريها حتى هكا ان شاء الله فيديوهات اخرين نوريكم لا بوزيسيون تاع الرجل كي غنديرو ليها ما تعكزيش خدمي في الدار خلي وليداتك حداك كيلعبوا الا بغيتي ولا شاهدي التلفازه موسيقى قران على حسب كيفاش كتبغي وديري فوالا جو كي دايرين نتوما دابا صافا يلا كملوا غنديروها عاوتاني ستاتيك يلا يا تخلي رجلك بحال هكا يا ديريها الي جو شوفي قدامك في الارض ديالك حاولوا تدخلوا كرشكم فوالا سالينا غادا نجيو هذه درتها لكم بحال قلتي الاستراحه وندخليتو هوب تعالي تخدمي جسمك يلا 10 دقائق 10 ثواني 10 دقائق فيديو 10 دقائق الصراحه راه ساهل غير يدوز هزي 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 هنا هزي تخليه لاصق هوب ودوري الجهه الاخرى تقدري ديري الجهه الاخرى في بلاصتك ما بغيتش نعطيكم بالظهر ما تقوليش وليت تزوجت وما بقاش الحقيقه سي با فري انا والده 4 والحمد لله قدرة الله عز وجل وبالصبر والمكافحه وبشويه بشويه بشويه كلشي عند الله قريب والنتيجه الا داومتي على شي حاجه تزوجت وما بقاش الحقيقه سي با فري انا والده 4 والحمد لله قدرة الله عز وجل وبالصبر والمكافحه وبشويه بشويه بشويه كلشي عند الله قريب والنتيجه الا داومتي على شي حاجه النتيجه غتكون قد ما طالت زعما بلا ما تخافي فوالا انا كملت لكم مثلا في 30 سكوند ريحي شربي لكم ميها الا بغيتي تشربي لكم ميها جو بونس كو الطب كيهبط شويه لقدام مي فوالا يلا دابا بحال هكا وسيري لقدام صباع رجلك ورجلي صباع رجلك ورجلي هوب صباع رجلك يديوك لقدام خلي كرشك داخله وزيري لي الفاس ديالك شوفوا غتحسي كتحرق نورمال شربي لكم ميها استراحيتي يلا ندير لكم واحد شويه تاع الفيديو بوبو هوب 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 ليتس جو مثلا نعاودوها بوتيت 10 سكوند ديما حطي ركابك وطلعي ندير لكم هذا التمرين هوب طلعي فوالا ودخلي الا قدرتي تدخلي بزاف دخلي الا ما قدرتيش ديري بحال هكا ولا بقاي هكا الا تو بريفير ستاتيك خليوها ستاتيك اليوم دي بتيت سكوند هوب الكلاوش ديالي ونمشي للجهه الاخرى فريمون هذه تاع المبتدئات باش مبتدئات انطونس باش تاخدي واحد لو ريتم على الريغيناج باش من بعد ما ندير لك التمارين اللي شويه فيهم الدق ديك الساعه ان شاء الله تقدري تداومي عليهم ماشي نجيو نبداو نيفو طالع من الديبار وهذه راه غتحسي بها ديجا كتحرك فوالا
من جهه لجهه، ما سينو هي تقدري تقلبي يا بروبليم. ديروا ستاتيك، حلي رجلك ستاتيك، شوفي قدامك 30 سكوند، شوفي لتحت في لو بوس ولا زيري كرشك. شكون اللي حساس بكرشه بدات كتحرقها؟ ما تنسايش انك خصك تبقاي مستقيمه. هي سي فري ملي كنكونوا نديرو هاد التمارين ونهضروا و ميم طون كتجي شويه صعيبه. دونك فوالا دابا غنعاودو نديرو لاكين بحال هكا، تهزي الرجل. الي البنات ça va, vous allez bien, vous arrivez à gérer. يلا حركة، هوب وشدي، خلي كرشك. لاخر تاع الرجل مهزوزه، الا ما قدرتيش ديرها خليها محطوطه. يلا 4 3 2 1 0 ونهبط بحال هكا. هالي جو لو كوتي، ولا تبقاي في بلاصتك ودوري للجهه الاخرى. 1 2 3 هوب. صافا بيجو كتسخنوا شويه. فوالا هالي نتمنى تكونوا قدرتوا تسولفوا معايا وشادين معايا شويه الريتم. سي باغ دي بتيت بوز مي هكا باش كتولفوا، انا هكا باش كنت كندير في الاول. بيان سور ما تنساوش الكيناج كتمشي والرياضه بشكل عام كتكون معاها واحد الماكله اللي هي منتظمه. ماشي خاصك تاكلي العجينه بزاف، كنركز على لي فيكولو ما تاكلوش بزاف، خوتي القدر الجسم ديالك محتاج. يلا بلونش جو جو بلونش البنات. صباع رجلك اليدي وخليك قدام. صباح كومون فو سونتي؟ شويه باقي، شربي لك كاس الماء، استراحي لك شويه. ندورو للجهه الاخرى نديروها ستاتيك. يلا البنات ما تعكزيش، خليها ستاتيك. يلا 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 يلا. ركزي على التنفس ديالك. انا بعاني كنتنفس لكم بالجهد باش نتنفس لكم بالجهد باش تسمعي التنفس ديالك كي كيكون. خصك فريمون ديري. الوغ ملي تبغي تخدمي ديما بحال هكا، رياض ديري هكا، رجع شويه بحال هكا اللور. سي بون فوي سي ان بو ديفيسيل. شوفي ملي تبغي تزيدي برجلك بحال هكا بحال هكا، راسك يفوت. شوفي ملي تخدمي هنا الجنب، شوفي هنا كي كيهبط وطلعي داكوغ. يلا نتمنى يكونوا هاد الفيديوهات عجبوكم ان شاء الله، ويكون الفيديو ديالي يعجبكم نال الاعجاب ديالكم. غندير لكم دابا واحد الفيديو تاع الكونفينمون، كيفاش غديري ديري التقضيه ديالك ديغون الكونفينمون. غندير لكم واحد اخر ان شاء الله تاع العيد في الفيديوهات الجايين. وان شاء الله راه في الدار تقدري تريدي بواحد الحوايج اللي هما عندك بساط. وبالماكله، الماكله قد ما كانت بسيطه، قد ما كانت بازيك، قد ما غتهلاي في راسك، وقد ما غتلقى فريمون حيت عليكم داكشي من فضلك. كنعيش فيها سنه كنت كندير لكم من فيديو تاع الكيناج وميم طون كنت كنهضر. دونك سي با فاسيل تزيري كرشك وتهضري او ميم طون تخدمي ديري ليكزيرسيس ديالك. في امان الله، تهلاو ليا في راسكم ونهاركم مبروك ان شاء الله.